واش بصح اللاعب حمد الله هو اللي عطاك الفلوس باش حليتي؟ والله الا عرفت كتسول السؤال. بصح هذه القضية ولا لا؟ اولا هذاك السيد ما عمري نسى خيره، لان كنت في واحد الفترة قبل ما يطرى لي مشكل ونتشد وهذاك الشيء، كنت هضرت معاه في انستغرام. قلت لي: خويا، الله يعطيك الخير، راه شنو وقع لي، بغيت نمرتك. صراحة عطاني نمرتو. قال لي: دابا شنو خاصك؟ قلت لي: voilà، ها شنو. قال لي: صافي، انا غادي نشوف شنو غنقدر ندير بحال هكا. دازت واحد 10 دقائق ويصيفط لي message، قال لي: حمزه، نسولك سؤال واحد. قال لي: واش هاد الفلوس اللي عطيتهم لك، واش غتخلص بهم شي حاجة حلال ولا حرام؟ قلت لي: الحرام حيدتو شحال هادي. كنت عيط لي، انا باقي عاقل، نهار الاربع. هو دار معايا الجمعه، عيط ليا، قسما بالله خويا واحد الى الجمعة عيط ليا: الو، السلام عليكم، عطيني النمرة ديال la carte nationale ديالك، النمرة ديال ال passeport، طق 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 طق، صيفط لي ال reçu، صيفط لك الامانه، سير حل المشكل ديالك. شحال عطاك؟ المهم راه عارفين الناس. 40 مليون؟ نقدر نقول لك شوية اكثر كاع.